السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي عاملين ايه؟ نبدأ كده بالصلاة على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. بصوا يا جماعة، أنا محتاسة حوسة يعلم بها ربنا. الورق العنب ده كنت مفرزاه في التلاجة في الفريزر، وجبته. احنا دلوقتي في أوان الكرنب. ايه اللي خلاني طلعت ورق العنب؟ محتاسة حوسة فيه، مش عارفة اعمل ايه. من بدري عمالة احشي اهو، بوريكم بعمل ازاي. بجيب دي كده ودي كده، وبعدين بقى بحشي كده اهوت. بلم كده من الجناب ديت، بصوا، واروح ضغطة عليها كده. بسم الله ما شاء الله اهو. ايه رأيكم؟ بصوا الصباع جميل ازاي. بحط هنا بقى قبل ما اخلص، وبعدين برص بقى كده. شايفين؟ ايه رأيكم في الرصة دي؟ كل الناس بترصها، يعني مش بعمل حاجة غريبة. بصوا، ورق عنب. ايه اللي خلاني قاعدة بقى فرشة في الأرض كده؟ عشان أنا تعبانة، ظهري وجعني. وادي الخلطة اهي، والعصي اللي بتطلع اهي من ديت برميها جنبي هنا. يعني ما شاء الله محتاسة حوسة اهو، لازق في بعضه مغلبني. مش عارفة اعمل ايه في اللزقان ده. لو في حد جنبي بقى، ابني وهو صغير، كان يقعد بقى يفرغ لي واحده واحده ويرش لي كده على الصينيه. اصلا انا ما بعرفش احشي على ايدي قوي يعني، لازم احشي على حاجه، اذا كان محشي ورق عنب ولا كرنب ولا اي حاجه. فتلاقوني بقى ايه، لازم احشي. بحس ان الصباع بيطلع ممسوك كده، يعني ماسك نفسه عن ما بعمله على ايدي. ممكن احشي على ايدي برضه، بس بحس ان هو مش بيعجبني. وده من صغري يعني. كانت والدتي ربنا يديها الصحة تقعد تقول لي يا بنت احشي على ايدك، كلنا بنحشي على ايدينا. اخواتي كلهم البنات ربنا يديهم الصحة بيحشوا على ايديهم على طول. انا بقى ما بعرفش احشي على ايدي خالص. بحس كده ان هو، طبعا انا ايه، ببقى بلف بالاتنين، بس انا بوريكم. ايه رأيكم بقى في اللفة الجميلة دي؟ بجيب من الجناب وكله. خليش ليها كمان شرشوبة، دي ليها شرشوبة كده من الجنب، مبحبهاش برضه. فببقى دقيقة أوي يقعدوا يقولوا لي هو احنا هنصور يا بنتي اعملي وخلاص. اقول لهم لا، حتى الرصة لازم ارص كده بايه يعني. سبحان الله، طبيعة بقى، مش عارفة اعمل ايه اهي. لازم ارص كده واظبط عشان يبقى شكله حلو في الحلة. الحمد لله. ايه رأيكم بقى في ورق العنب؟ دولي بقى اخلص على خير، احسن انا كده ايه، ظهري وجعني من القعدة اللي انا قاعداها دي. بس ان شاء الله اخلص يعني. يلا، قلت اوريكم بقى انا بعمل المحشي الورق العنب، بس لازق في بعضه بطريقة غريبة جدا. مش عارفة ليه لازق في بعضه قوي كده، ولو عشان برضو معمول على بعضه وبعدين اتسلق مع بعضه برضو. بروح فردها كده قدامي. انا كنت فردة 3 كده، دلوقتي احط رز هنا ورز هنا ورز هنا، وبعملهم بقى مع بعض كده. طبعا كل الناس بتعمل محشي، ما شاء الله عليكم كلكم شاطرين. بس انا بوري بقى ايه حبايبنا اللي لسه سنة اولى مطبخ على اسمه. اهو بصوا، بجيب اللي في الحرف دي كده، واروح بقى ايه ضغطها. انا بلف كده بضغط. كمان بعد ما بيستوي بيبقى جميل قوي. بصوا اهو، ايه رايكم؟ جميل ده. ايوه، ده ملوش حرف زي ده، ده ليه حرف كده. هعمله من تاني، هفكه هعمله تاني بعد ما اقفل الكاميرا يعني. بس انا قلت اوريكم. شوفوا ده حلو كده، ملوش حرف ازاي من الجناب. بص ده مشرشب ازاي. ما بحبوش كده. يلا الحمد لله، ربنا يقويني واخلص على خير ان شاء الله. يلا ما تنسونيش بقى في اللايك الجميل بتاعكم. وبشكر كل اللي دخل لي جديد في قناتي، بشكركم جدا جدا. ربنا ما يحرمني منكم، والقناة تكبر بيكم ان شاء الله لو في نصيب يعني. ده انا اصلا لسه ما فعلتهاش. يعني انا بقالي 2 سنين ولسه ما فعلتش القناة. يعني كله بتاع ربنا. الحمد لله على كل حال. اشوفكم في فيديو جديد. لا اله الا الله.